السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه وعسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا بسم الله الرحمن الرحيم. وشروه بثمن بخس
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده وكذلك نجزي المحسنين وكذلك نجزي المحسنين وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله قال إنه
وهم بها لولا أن كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين ولقد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والله الذي لا
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنزلناه في ليلة القدر وما ليلة